صل على محمد وال محمد. طبعا احنا بمحل سيد عبد الله ابو الشيلمان، جزاه الله الف خير. السلام عليكم سيدنا الطيب. السلام. شلون احوالك؟ الله يحفظك شيخنا. شلونكم اخوي؟ ايش قد يطلبونا؟ 395. 395، وعندنا ثلاث بيوت تريد ل 60 شيلمان بيش؟ على راحتك احسب نسيت. 1,560,000. ها جيد. احنا اليوم من المقرر نروح للعماره، لان المليون الواحد بالعماره. خابرنا الولد قال انا يتيم، سالنا عليه طلع مو يتيم، طلع ابوه مسجون وطلع عنده تكتك، قلنا ما يخالف هسه يعني التكتك يعيش بيها، وخان التعبير وقال ابوي قال يتيم. بس المشكلة طلعت القطعة حواسم بالعماره، فما قدرنا نبني له يعني. فالجماعه حولوا لي مليون إله، هذا المليون راح نشتري به شيلمان، جزاكم الله الف خير. هذا المليون 500 ولد نهاية رقمه 118، هاي 500، و500 من ولد حسناوي الله يستر عليه، لانها هم 500، لان هذا طلعت قطعته حواسم سيد بالعماره. هسه قلنا ما يخالف، هو قال ابوي ميت، قلنا ما يخالف، هسه خطيه يجوز فقير ويريد يمشي امره، بس القطعة طلعت حواسم ما قدرنا، احنا بالحواسم ما نقدر نبني. فاخوان هذا المليون حولناه للشيلمان، 60 شيلمان يبي السيد قلت لي 1,560,000. 1,560,000. وتطلبنا 395. اجمعهن بالله. 1,955. يعني بقى علينا 955. جزاكم الله خير.